برك نشوف. Manuel. نشوف نديرو برك الفيت ال plaque هذيك، ها هي خلاص، دور à gauche. انت عليه دوك خلاص. هذا كاع شقوة، شحال من كيلومتر باش نجيو نورو لهم برك زواو شوية. والاخر يقعد في الدار يدير واسمو، يجيب ال buvette يقول لهم هاولي. احنا نوريكم كاع الماكلة اللي تتكلف ما تشري. هذه المحميه، هذه الدخلة تاعها مازال ما دخلناش. Okay, postcode is 771308 and the account number is 7184 7184. 84 84 91 60. There we go. And account name, Is Mr. Sweat Dennis. it should be Yeah. that one. That's the one, yeah. So just check all your details are correct there. That's me, my name's Simran, I'm a paid membership development officer for the RSPB. And if you're happy with it, just press confirm and use your finger to sign in the box. Fantastic. And if انا دايرين كراسة كاع هنايا، ديروا واش تعس، ها مطروش تعسهم، ها مقنعين كاع، ها مقنعين هنا. بصلة حمزة. يفهم لك كاع واش يديروا. كاين واد هنا. كاين. راهم يوكلوا في الزواوش. المحمية تسمى malgré هادوما عندهم l'expérience في هاد العفسة، parce que عندهم واحد 200 محمية. بصح شنو malgré يقول لك كاين الماكلة في الطبيعة، بصح هما يزيدوا يعاونوهم parce que لازم، parce que يجي الوقت كل حاجة تجمد. ها منا تلقاهم هادو partout، هاني هاهم partout، تلقاهم partout. تسمى راني نصور شوية شوية باش نتعلموا، on sait jamais طيح لنا عفسة محمية ولا نعرفوا كيفاش نخدموها. إيه خاطر نقول لكم برك بلي كل هاد المحمية ماشي غير كاع زواق غير مقانن، تسمى فيها كلش. هذه هي زعما كل جهة واش فيها، فيها نحل هنا، فيها نحل وفيها فراشات. وقت تشوفوا يغرسوا له شغل كل جهة يغرسوا شجر شغل لهذوك باش ياكلوا منه هذوك الحيوانات. شوفه وين؟ وين شو الجهة؟ وين شو الجهة؟ هذا شوف ما شفتوش طبعا، ما شفتوش. ما بين ولاد بيري هذيك. راه في العلا ولا في؟ أو ياكل في أو ياكل، لا أنا واش ياكل؟ أو ياكل شي طيب. والله ما راني نشوف فيه يا حمزة، t'imagines وانا نشوف ماشي. بلاصة ثاني عليك فيران. انا هذاك انا بالي شوف كل حاجة دايرين لها عفسة. هنا تاع الحشرات، هذا ماشي برك، هذا ماشي اسمه parc zoologique، ها هذه محمية باش واحد يعرف كلام ما كان يحموا كاع، يحموا يجيبوا كاع les espèces كاع لي كدايا ويربوهم هنا باش ما ينقرضوش. هنا كاع les espèces يديروا لهم عفايس شغل بيوت اصطناعيه شغل باش par exemple هكذايا. شوف ها واش يديروا لهم هادو، ماشي يحبوا الحشرات، النحل، بوزنزل، اي عفسه، ها واش يحبوا يديروا لهم هذا. المهم كي تجي لهنا ولا في الشتاء ولا تما ماشي زعما راك مرمي ولا تما، كاين هادوما، كاين هاد البلايص تخبى فيهم، ها مليك لا تخبى فيهم يكون الشتاء ولا تخبى هنا. ابو فيها هنا لو كان جات هذه في الجزائر يدوروا فيها غير العلماء. ومام كاين بلايص هكذا يديروهم دراري صغار يلعبوا ولا sport ولا كيما دراري صغار ولا pique-nique، اي عفسه تسمى مخدومة كلش. ندير شوية الرمل المقنين منه تسمى كلش. تسمى la famille complète تخرج، ماشي زعما غير اللي يحب الزواوش ولا، فيها كلش. تاع صح العش العش تاع الكناري تاعي خرج واحد الراسه قد بنادم على جالو ويحكي لك عليه هذا وش ياكل، ثم يحكي لك على الماكلة تاعو. هذا فيسو يعيطولو، نتمنى يوري لك المقنين وش ياكل. ها انا وين يدور السردين هاكا تسمى ماشي كبيرة هادي، راح نوري شوية شوية، ماشي زعما كبيرة ما تقدرش تيماجينيها شحال كبيرة، فيها كلش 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 كلش. كاين هاد les chambres هادوما اللي فيها دوكا باش يعسو زواوش، شفتهم les jumelles شفتهم ولا ماشي، هادوما اللي يحبوا العباد يحبوا زواوش يتبعوهم، هادوما اللي يقراوها زواوش ويبوجي ونهار كامل هو هنايا سوايع 12 ساعة في النهار هو يعس زواوش باش يلقى على بالك شهر باش يلقى عليها عفسه وحده جديدة. حنا قاعد في الكوزينة يدير لك موضوع المقنين شغل عايش معاه. هاينا خاطي ربي يهدينا. ثاني البلايص الواد هذاك parce que غامق بزاف ما يقدرش يشربوا المقنين والزواو الصغار، شو واش يديروا باش الزواو الصغار يقدروا يلحقوا يشربوا. هنايا تاع القوارض تاع الطبات والفيران الهامستر درعمهم كاع هذا. ندخل تشوف هنا، شوفوا وهنا chambre وين يشوفوا الناس كدا، ما نحبش نصور الناس برا. ندخل هنا تعس هاني ها عليك الواد هنا يدوروا هذوك هنا مغلوقه. كاين هنا الله اعلم خاوتي، كل حاجة دايرين لها عفسه. t'imagines يكون عندنا عفسه هكذا في الجزائر خاوتي، يا تطلع تقعد ولا تبر راسك. ها في الصيدا حتى البقر وكاين. ها مازال كنت تشوفوا هذوك وين كاين بوطوات هذوك بعاد، هذيك كاع هي بوني مزومي شوية. تلقى des plaques هكذايا، شوف هذه الحصيده فين تخليها parce que فيها شباك، تلقى des plaques هذيك باش تلقى informations. هذه خارجه عن المغرب بصح حبيت يكون باك شغل وين داروها تسمى هذه تاع كيما نقولوا تاع deuxième guerre mondiale. علاش لا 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 الطيارة هذا بكري بزطلع حمزة. الناس تحب الزواوش، الناس تحب الزواوش عليك يصرف من جيبو والتاويل وكدايا باش يشوف زاوش برك، يشوف زاوش يفيلمه، هذا ما كان. من بعد يروح للدار مخلوي، راني شفت هذاك الزاوش انا. احنا ما نحبوش نشوفوا الزواوش برا، كاع في ال cage، كاع في ال cage. المهم bon باش ن expliquer برك عفايس، parce que انايا membre تاع l'organisation، باش ن expliquer كي راك تشوف هنا عفايس شغل الحالة مخربه، غير الشوك وماشي مخدومة بها، c'est voulu، هذه بالعاني، فهمتوا خاوتي؟ هذه بالعاني باش شغل تخلوا كل حاجة شغل naturel، ما يتوشو والو. هذه كاع l'autre côté تاعهم ومازال فوق ها. عالي في لا. هذه كاع. Maximum ريحه m'excuse خاوتي، درنا ال maximum باش تشوفوا. La base تاعنا نقول الغابة هذه. الغابة هذيك ولا الحمد، parce que هنايا ريحه ما يسكنش، بصح الغابة القريبة ليها سي بالك. خاوتي انا لحقنا الغابة هذيك وين يقدر يتخبى المقنين، يسقط يديرهم كاع. Bon هذا كاع حوش، هذا كاع champ champ. Bon normalement لو كان نتبعو هاد ال secteur هذا نتبعوه، normalement نلقاو ال volet، نلقاو volet غير كون نلقاوها في الشجر، parce que هذيك وين يتخبى المقنين، يسقط هنايا بلايص هكذا، هو عنده الماء، عنده الماكلة قريبه عليه، تسمى ما يفواجيش بزاف بلايص هكذا. ودوك نمشيو بالك نلقاو volet. على كل حال عندي بزاف الحظوظ. هالك هالك هالك، سبحان الله العلي العظيم. ها ها. وشحال كاين تما اخويا؟ هالك هاي volet. نروحوا ليها بالعقل، هاي نروحوا ليها. نروحوا ليها بالعقل. Volet ما شاء الله ياكل في هذاك كما نقولوا احنا المعدنوس تاع اسمه، parce que هذاك غذاء العام. الحاجة اللي تلقى منها شوية في الطبيعة راه بلي هذاك شفاء، واللي تلقى منها بزاف، اللي تلقى من تسمعوا صبر ربك هانيك نخبى منها خاطر نمشي غادي بالعقل بالعقل بالعقل. سبحان الله. ها نحي الكاسكيطه، هاي هاي، سبحان الله، شوف شحال كاين. ها ها ها، شوفوا فيهم، شوف مازال راهم في الحواش هنا ياكلوا. هاو نتبعو فيهم. شوف هالك فوق الشباك، هاملك هاملك هاملك، هادو كاع بحال ها ها، نتبع عليهم. ها فوق الشباك ليها. انا حبيت نتخبى شوية، حبيت نتحلز لهم شوية برك. شوفوا هذوك فوق الشباك، هذوك كاع مطعم مخلطين. ها كاين les verdrons، كاع مخلطين، هادو كاع les verdrons على بالك مخلطين، قانون les verdrons. الله هاكو تشوف، هاو ياكل في هذاك اللي هضر عليكم عليهم خونا حامد. ها. هاي هاوليك هذا الطويل، هذا المعدنوس هذايا وياكلوا في شوف هذا الشجر هذا. ندردروا معاهم. راحوا كاع ليه. ما هنا يدوروا، هنا المحمية تاعهم هنا كاع يرعاو. خلاصوش خلاصوش هم راحوا ليها هذوك، راهم ليها كاع. خلاصوش وهم هنا معمر. شفتو كيفاش البلاصة اللي فهمتكم وين المقنين يجيبوا الصغار. هاني معمرة لا 3000 مقنين هنا. هذيك الشجر غوابي، ومازال ما رحناش الغابة هذيك بعيدة بزاف. حواش حواش خاصة الماء. ها ما يبعدش هنا، ما يبعدش بزاف، ما يبعدش بزاف parce que علاه كي يكون في السقاط يطير يطلق الريش، كي يطلق الريش تاعو ما يقدرش يطير vraiment، باش ما يولي شغل ساهل يتحكم. معمرة معمرة هذيك. تسمى هو يجي لهاد الحفايس بلايص هادو ما يكون الماء، يكون الشجر وين يتخبى. تسمى الفرخاوي قدامك كاع. يريح غير يضرب في الشجر. شوفوا الشجر هادو ما يتخبى هذيك وياكل ويشرب ويجيو السقاط تاعو والحمد لله. وهذه هي المحميه خاوتي، وان شاء الله ربي مازال بعيدة مازال ما impossible في الهليكوبتر باش ندورها كاع. كاميرات هنا، كاميرات bien sûr bien sûr، كاين les caméras partout. وانا نكملوا معاكم وخلاص هكذا كي تخلص. السلام عليكم، خوكم سفيان toujours. خويا كريم هذه ليك حبيبي، خويا كريم تاع نيس. ان شاء الله خو، ان شاء الله. علاش لا لا، ها ان شاء الله خويا كريم، ان شاء الله ربي يرزقنا بعفسه هكذا. ندخلو نكملو، ندخلو من التحت، ندخلو من التحت نسمعو يغني، نسمع فرخي. طلعوا كاع الفوق عباك malheureusement ما مشى. ورا هذا مانيش نشوف فيه. المهم هاوليك هيا خوكم سفيان toujours، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم خاوتي. تسمى دخلت في الثقبه وين كانوا باش نشوفوا علاش راهم هنايا، خاطر راهم هنا بجهة واحدة كنت تشوفوا فيهم. جبي ربي هاوليك علاش راهم هنا ياكلوا فيها هذايا. هاوليك هذايا هذا ثاني. المهم كما قصرت لكم ما كاين هاد الحبوب وما راهم هنا مخبيين، وما طول الماكلة كاينه، الماكلة كاين باش ما يبوجيش بزاف باش يكمل الصغار تاعو هنا وخلاص. Bon دخلت باش نوريكم برك وين واش علاش جيت لهنايا، parce que على عندهم حبوب هضرت عليهم déjà. تسمى المعلومات اللي مديتهم الحمد لله ماشي خاطئه كاع. السلام عليكم. هنا تقريبا يقعدوا كاع في الخرج هنايا يكازويو les vies راهم يخرجوا. شوفيه صوروا معنا، شوف صوروا، انا مانيش نشوف فيه معمرها بصح باش تشوف واش تدير. هذا موش بعيدة. المحميه نخرجوا ونمشوا في الطريق نسمعوا المقنين هكذا يغني. ها حمزه. ان شاء الله. هاي. يحبسوا يصيدوا ال moineau. تاع المحميه كي يجي واحد يعطوه له، bon يخلص الدخلة bien sûr، وثاني كاين وين ياكلوا، كاين كدايا باش تعرف طريقك، فيديوهات partout. السلام عليكم خاوتي. ها طالع الجبل، ها الجبل راك تشوفوها، ها من الحصايد تاع المقنين. كي نلحقو القمة نعاود نكمل. ها لحقنا الجبل.